صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير؟ صحتكم مزيان؟ نبغيكم تكونوا على خير وبخير، نبغيكم تكونوا في صحه جيده اخوتي. وكيف تقول لكم دائما اخوتي، اللي مريض الله يجعل ربي يشافيه، واللي فرحان الله يجعل ربي يكمل عليه والمهم الله يفكم اخوتي. كي تشوفوني انا راني مريض اخوتي، وهاد الوصفه اخوتي راني درتها باش كي كنستافد منها انا ويستافدوا منها وليداتي. واحد الحاجه اخوتي اللي طبيعيه وشي حاجه اللي زوينه. كيف تشوفوا اخوتي عندنا الثومه، هانتوما كي تشوفوا الثومه، هانتوما بلديه ديك الحمراء، ثومه غزاله بدينا. كيف تشوفوا اخوتي عندي 5 دراهم، انا خديت 5 دراهم. وهنا كيف تشوفوا عندي الشريحه، هانتوما الشريحه غسلتها صراحه، الشريحه غزاله. اللي باقي عنده سنينات واللي باقي عنده كي قال هذا اخوتي ياكلها بحال هكا يستافد منها، راه مزيان اخوتي، راه فيها الدواء وكل شيء. كيف تشوفوا اخوتي هاد الشريحه وهاد الثومه راه مزيانين اخوتي، مزيان للسعله، مزيانين للروح. دابا اخوتي غنشدهم. كيف تشوفوا انا درتهم بحال هكا، كي درتهم في الكسكاس بحال هكا، ونشبر الثومه حتى هي غنديرها فوق منها بحال هكا. غسلتهم بجوج، غسلت ديك الشريحه خديت 10 دراهم والثومه 5 دراهم اخوتي. هانتوما نشبر هاد الثومه اخوتي، ها هي نشبر هاد الثومه درتهم في هاد الكسكاس. كي تشوفوا شوف الكسكاس شحال كبير اخوتي، كسكاس كبير بزاف اخوتي. وصافي اخوتي غنديرهم في هاد الكسكاس. وهاد البريمه حتى هي قلت لكم بريمه والله ديال الضياف، اللي كي قال يكون جايين عندك الضياف تحمر لك الوجه، شوف شحال كبارين. وهادشي اللي كاين اخوتي. غندير نديرها هنايا في هاد البريمه هادي بحال هكا. صافي هاكا صافي. دابا غنغطيها بشي حاجه، نكفي عليهم شي حاجه وغنديرها فوق البوطه نخليهم يفوروا. قالت طيب الثومه مزيان، طيب ديك الشريحه، وغنرجع معكم اخوتي باش نوريكم كيفاش غندير ليها وكيفاش غنستافدوا منها اخوتي. يلا تبعوا مع اختكم قاسميه طيبه ونرجع معكم اخوتي. من بعد ما بخرت كي قال نتوما تشوفوا فورت اخوتي، كي قال فورت هاد الثومه هادي خاصنا نخلوها بالقشره. كيف تشوفوا اخوتي هانتوما بالقشره ديالها باش ما تمشيش لهاديك الجهد ديالها. هانتوما اخوتي نقيها بحال هكا، نحيد لها نزول لها القشره ديالها. زول بحال هكا حبابي. كي تشوفوا اخوتي انا بديت نقي. هانتوما اخوتي كي قال كيف فورتها، شوف تبارك الله كي ولات طابت. صراحه اخوتي هذه صحيه وغزاله. تنخرجوا بحال هكا تنورقوا عليها، تنخلو القشره ديالها باش ما تمشيش من هذاك الجهد. انا درت معكم واحد الكميه قليله، واللي بغى مثلا ايوا خوتي. هانتوما وهادي تومه بلديه خوتي، تومه غزاله بلديه. نخرجها كامله بحال هكا. نحاولوا كي كنفوروها اخوتي مثلا ما نديروهاش كي كنفوروها باش تبقاو الفيتامينات فيها وكل شيء اخوتي. هادشي باش ما تمشيش منهم. واللي بغى ينقيها مثلا ينقيها
يدير هاد الطبخ ماشي مشكل، ولكن هكا لا، هكا تتجي مزيان. انا راجلي تتحمق الثومه بحال هكا خوتي، انا هادي كون حطيتها له دابا كون راه اكلها كامله. الثومه صحيه خوتي، راه الثومه فيها الدواء خوتي والله. صافي نحاول كامله نخرجها بحال هكا. كيف تعرفوا اختكم القاسميه البسيطه، دايما تشارك معكم داكشي البسيط اخوتي. صافي حنا سالينا. كيف اخوتي كيف تشوفوا انا زولت له ديك اللي هنايا حيدتها. انا اخوتي راه 10 دراهم اللي خديت ديال الشريحه. شوفوا العسل ديالها باش تفورت لقيت ديك العسل ديالها. صافي غنزيد عليها 5 دراهم ديال الثومه اخوتي اللي درت، وكوب الزيت شويه، وداك الساعه وانا تنطحن انا تنشوف شنو كاين. بسم الله. غنزيد شويه ديال الزيت، يا خوتي راه واعره هادي خوتي، راه انسان خوتي على هاد الصداع هذا متعرفش نحبس الصوت شوكي ولا صافي نصلي على النبي. شوف اخوتي ولات، شوف تبارك الله وصلي على النبي ولات غزاله. صافي اخوتي كيف تشوفوا غنعدل هنايا كيف هذا وديك الساعه نرجع معكم. تشوفوا اخوتي شوف تبارك الله كيفاش جات كيفاش ولا. هانتوما طحنتو مزيان باش باش ما نحسوش بديك، وسبحان الله العظيم ما تتبان فيه لا تومه لا والو خوتي والله صراحه زوين وزويته كيف ما انتم كتشوفوا. طحنتو كلشي نص كاس ديال الزيت بلديه، ما زادش بزاف زيت بلديه، واللي بغى يزيد شويه زيت بلديه مثلا يزيدها ماشي مشكل. وبحال هكا خوتي ناكلو معلقه كيف تشوفوا، ناكلو معلقه معلقه في الليل باش نبغوا نعسو، ومعلقه باش نوضو الصباح ناكلوها على الخوا خوتي. انت علاش كيف تعرفوا الثومه والشريحه والزيت البلديه راه صحي يا خوتي، راه غزاله خوتي، غزاله. قبلوا على اختكم قاسميه البسيطه، وصراحه هاد الوصفه زوينه وقلت نشاركها معكم علاش لا خوتي. وهادشي اللي كاين، وتنبغيكم وتنحماق عليكم اخوتي داخل المغرب وخارج المغرب. الا عجبكم الفيديو دعمونا اخوتي بلايك وعاونونا، الله يجعل ربي يفرحكم ويجعل ربي يحفظكم اخوتي. غنقول لكم بالسلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. وقبلوا على اختكم قاسميه اخوتي، اختكم قاسميه البسيطه.